رقم حسابك السري بالبنك. الحمد لله والشكر، المفلس بالقافله ابين. حتى لو إيه؟ بس اكيد عندك رقم حساب. بصراحة انا ما عندي حساب. بس ما يخالف، هم يعني. يعني راح الجا الى ال gamer. الطرق الملتويه. لا، ماكو، ال gamer ينصحوك به. يعني اي واحد؟ اي واحد، ال gamer. زين، اقرا لك ابو ذي. ابو ذي على ال gamer. إيه؟ و gamer، يلا. وجيمر خدش قد حلو ضاوي وجيمر. و gamer. يوميا الصبح اتريق كاهي. و gamer. و gamer، ال gamer احبن ال gamer. و gamer. ال gamer ما اجى. ليش؟ ال gamer. مر. مر، طعمه مو كلش طيب علي. الله. اختار اي واحد؟ اختار، طبعا. عاجبني شوية زردومي. زردومك وجعك إيه. شو راشي علي، ريحه مال راشي. مو اقول اللي متوصي بيه اللي مسوي. من هسه قام يوجعني راشي. وراشي. هو السائل طيب بس. هي اول رشفه. ها، العفو، هسه. ممنون. اي، تفضل. هاي خلصنا من عنده. رتب المسلسلات من الافضل الى الاسوأ. المسلسلات من الافضل إلى الى الأسوأ. الاسوء، إيه. بيخالف. امطار النار، حب وحرب، الدرس الاول. شوف الدونات طيب طبعا، عاجبني اذوقه. عجبك الذوق، تدلل، تفضل. يصير او ليش هيجي تجيبها؟ صح. شطه، هاي شطه مال مربع. اشرب مي، اشرب مي. continue continue. ايه، اشرب مي. رتب الممثلات من الافضل الى الاسوأ: فوزيه حسن، سمر محمد، وزهرة ربيعي. يعني انت شنو بالمثل تعامل لي؟ شوية سهل وياي. ما متساهل والله، مثل ما انت ما تساهلت وياي ما اتساهل وياك. يعني التسلسل لو من الافضل الى الاسوء. من الافضل للاسوء. لا تسوي له مشكلة استاذ بابون. وهالمرة لا، انا اريد. شنو؟ يعني انت تختار؟ اختار لك انا. يا ستار. سيفس. لا، ابدعتي. لا، في سيفس. ابدعتي. وداعتك. زين، يصير بس السوبات؟ لا، ال soup ايش هو؟ دبس هذا. يعني بس سويناها هيجي، هو بالشكل يخوف. ست سبر، ست فاطمه، ست العاب، دا تشوفي شو بدها اتعذب. العاب ربيع تقول لي وسخونه دق الوسكت. ما ادري شلون جايبيها، صدق كذب. مي مي. غير طعم النوم. خلصنا ان شاء الله. لا، بعد واحد. الطيلي الطيلي. آخر ترى انا سؤال. ابويا بعرفه بالاسئله. أسوأ مخرج كوميدي. اسوء مخرج كوميدي؟ إيه. هاني. أنت مو مخرج. واخرجت والله. لا، ما يخالف. كذب وحاول عندي. بس قالوا لي اخرج برا بعد، يلا. بعد المحاولات. بعد المحاولات. أسوأ مخرج كوميدي. استاذ بعتي ورد اكمل البرنامج. ما يخالف، ونروح سويا المستشفى اليوم. القشطه زينة، بس قشطه؟ بس قشطه، اسمح لك المرة. هاي فلفل وقشطه. فلفل وقشطه حاطين. وين صايرة؟ دارينا اليوم. تحياتي للطباخ.